السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا دكاترة، عاملين ايه؟ معاكم دكتور امام محمد. ان شاء الله نحل مع بعضنا الاسئلة بتاعة درس الكربوهيدرات. lesson 1 chapter 1 درس الكربوهيدرات. اول سؤال بيقول لي which of the following structural level is the highest from biological macromolecules. يعني مين في دولت اعلى من ال biological macromolecules. طب تعالوا نفتكر مع بعضنا حاجة كده. هنا بيقول لي ان البادي بيتكون من سيستم زي الدايجستيف سيستم والريسبيراتوري والكلام ده، والسيستم بيتكون من اورجنز، والاورجنز بتتكون من تيشوز بتتكون من سيلز. الكلام ده كنا عارفينه. بعد كده جينا قلنا بقى حاجه جديده، ان السيلز بتتكون من اورجانيلز، حاجات جواها، والاورجانيلز بتتكون من مولكيولز اللي هي بتتكون من اتومز. هو عايز حاجه اعلى من المولكيولز، اعلى من البيولوجيكال ماكرو مولكيولز. يعني هتبقى مين هنا الاجابه؟ الاورجانيلز. يبقى هنختار الاورجانيلز. طيب يبقى الاورجانيلز. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي which of the following elements are the most abundant in the living organisms. يعني مين في ال following من اللي احنا شايفينه دوت هو most abundant، المنتشر اكتر والموجود اكثر في ال living organism. طيب هيبقى طبعا الكربون والهيدروجين والاكسجين. طب ليه يا مستر؟ احنا قلنا ان ال living organisms فيها حاجة اسمها الاورجانيك molecules بكثرة، والاورجانيك مولكيولز بتحتوي على سي و اتش و او، فاكتر حاجه موجوده هي السي والاتش والاو. طبعا في المواد التانية موجوده طبعا، بس الاباندنت المنتشر اكتر وبكثره ومتوفر قوي هو السي والاتش والاو. طيب السؤال اللي بعده نمبر 3. How far are these statements? All the mineral salts contain carbon atoms. بص الجمل دي بيقول لي مين الجمله الصح ومين الجمله الغلط. يعني ممكن الاثنين صح او الاثنين غلط، او واحده كده واحده كده. نمسك اول جمله بيقول لي all the mineral salts، كل المينرال salts فيها كربون. طبعا الجمله دي غلط. ليه؟ يعني مثلا عندنا NaCl ده الملح salt، هل ده بيحتوي على كربون؟ لا طبعا ما بيحتويش على كربون، يبقى اول جمله غلط. طب the mineral salts are from the organic molecules، يعني المينرال salts دي من الاورجانيك، برضو الجمله دي غلط، يبقى two statements are wrong. طب ليه بقى؟ لان انا قلت لكم اي حاجه اورجانيك لازم فيها شرط ان هي فيها سي واتش، لازم يكون فيها الاثنين سي اند اتش. طيب ما احنا لسه قايلين اهو السالت زي NaCl مش في، ما فيهاش السي ولا فيها اتش، يبقى الجملتين غلط. اللي بعد كده how far are these statements، نفس الكلام برضه. نشوف مين الجمله الصح والجمله الغلط، او نشوف ممكن يكونوا الاثنين كده او كده. all the biological macromolecules contain carbon. لسه قايل لكم من شويه كل البيولوجيكال اللي هو كل الاورجانيك فيها سي و اتش، لازم يكون فيها سي و اتش، يبقى كل البيولوجيكال بتحتوي على سي. تمام. طيب every chemical compound contain carbon، اي حاجه فيها كربون ده بيولوجيكال؟ لا دي غلط. يبقى اول واحده the first statement correct و second statement wrong. طب زي ايه كده يا مستر اللي فيها كربون ومش تبع البيولوجيكال؟ زي CO2 فيها سي بس ما فيهاش اتش، وانا قلت لكم شرط ان لازم عشان اقول عليها بيولوجيكال لازم يبقى فيها سي واتش. طب دي فيها سي بس، لا ما يبقى مش بيولوجيكال، يبقى الجمله دي غلط، يبقى الاولانيه صح والثانيه غلط. طيب بعد كده during photosynthesis process large number of glucose molecule is produced in the chloroplast. يعني الفوتوسينثيز عدد كبير من الجلوكوز بتطلع في الكلوروبلاست، عارفين المعلومه دي. what is the name of the process by which this molecule is stored. الكلمه دي مهمه قوي stored. طيب تعالوا كده نقول مع بعضينا حاجه. احنا كنا قلنا قبل كده ان البلانتس النباتات بتعمل جلوكوز عن طريق عمليه الفوتوسينثيز بروسيس. طب والجلوكوز هتتخزن كانها ستارش، لان هو قال ستورج صح، قال ستورج بتتخزن. يبقى انا عندي جلوكوز وجلوكوز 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 بيتخزن كأنه ستارش، اللي هو كذا حاجة ماسكة في بعضها. طيب العملية دي ايه؟ ازاي المونومرز؟ يبقى انا كده عندي مونومرز حولتها لبوليمرز. ازاي المونومرز تتحول لبوليمرز؟ العملية دي كان اسمها ايه كده فكروني؟ بالظبط كده بوليمرايزيشن. يبقى هنختار الإجابة اللي هي بوليمرايزيشن اهيت. تمام صح. طبعا كده هيدروليزيس تكسير، اوكسيديشن تكسير، ريدكشن ما خدناهاش. طيب the monosaccharide contain، المونوساكرايد بيحتوي على. طيب بصوا كده المونوساكرايد قلنا فيه شرط عشان نقول على الحاجه دي مونوساكرايد، CH2O.
طيب يعني السي قد الاو، ومين الدبل بس؟ هو مين؟ هو الهيدروجين. قلنا شرط تاني ان المونوساكرايد لازم السي بتبقى من 3 ل 6. من 3 لايه؟ من 3 ل 6. طب ما انا لسه قايل السي قد الاو، يعني كمان الاو من 3 ل 6. يعني ممكن يبقى سي 3 سي 4 سي 5 سي 6، والاو زيها او 3 او 4 او 5 او 6. المختلف عنهم الهيدروجين دبل، يعني الهيدروجين بدل ما يبقى 3 ل 6 ده، الهيدروجين بدل ما يبقى من 3 ل 6 هيبقى الدبل، يعني هيبقى من 6 لكام؟ ل 12. نختار بقى الاختيار اي واحد منهم. طيب هو بيقول لي هنا 3 ل 6 اكسجين، تمام صح. طب نشوف الباقي برضو، من 3 هيدروجين و 3 اكسجين، لا الاتنين مش قد بعض اصلا، الهيدروجين دبل. طب من 3 ل 6 هيدروجين، لا بصوا احنا قايلين من 6 ل 12، طبعا ما تنفعش برضو. من 6 ل 12 كربون، لا غلط، الكربون من كام؟ من 3 ل. طب نشوف اللي بعده. كده خلصنا الصفحة ديت. هناخد سؤال نمبر 7. بيقول لي if you know that the number of hydrogen atom in monosaccharide X، يبقى الهيدروجين X، تمام. يبقى number of carbon atom هتبقى كام؟ هتبقى half X. طب تعالوا نقول لي، احنا كنا لسه قايلين ان المونوساكرايد CH2O، يعني C ب1 والH ب2 والO ب1، ده معناه ان الهيدروجين دبل، ضعف. فلما يقول الهيدروجين بإكس يبقى الكربون نصهم، ما هو النص بقى اللي هو هاف إكس، يبقى هاف إكس، يبقى هنختار هاف إكس. عدد الأكسجين أتوم في الريبوز شوجر، الريبوز ليه اسم تاني على فكرة، اسمه بنتوز. طيب فكروني كده، احنا كنا بنقول مع بعضينا لسه قايلينه سي، اللي انا لسه مسحها حالا CH2O. طيب لما اقول لك بنتوز يعني 5 كربون. طيب الهيدروجين مش قايلين دبل ضعفه، يبقى 10. طب الاكسجين، ما هو الاكسجين هي زي الكربون بالظبط، يبقى 5. هو عايز بقى عدد الاكسجين في الريبوز، هروح قايل له كام؟ هقول له 5. طيب السؤال اللي بعد كده which of the following are produced on the hydrolysis of 3 sucrose molecules. hydrolysis زي قلنا تكسير، بيحصل عن طريق تكسير ال 3 sucrose molecules، لما بنكسر 3 سكروز. طب واحدة واحدة كده، تعالوا نفتكر مع بعضينا كده. السكروز الواحد بيتكون من ايه؟ قلنا عامل زي الدمبل كده، بيتكون من حاجتين ماسكين في بعض. اول حاجة جلوكوز، تاني حاجة فركتوز. طيب لما انا اقول لك معانا 3 من دولت، يعني البتاعة دي في منها 3 يعني في منها 3 اشكال بالظبط كده، نفس الكلام برضو بالظبط، يعني جلوكوز مع فركتوز، جلوكوز مع فركتوز، في 3 منهم اهم، عملتهم قسمناهم ال3. يبقى كده لو انا كسرتهم، شلت كده البوند اللي ما بينهم ديت، هيبقى معايا كام جلوكوز؟ 1 2 3، 3 جلوكوز. وكام فركتوز؟ 1 2 3، 3 فركتوز. يبقى معايا 3 جلوكوز و3 فركتوز. طيب في اسامي تانية بقى، الجلوكوز اسمه جراب شوجر، العنب جراب شوجر، والفركتوز اسمه فروت شوجر. يبقى انا هاخد 3 مولكيولز من الجراب شوجر اهوت مع 3 مولكيولز اوف فروت شوجر اهوت، هو ده. طيب السؤال اللي بعده نمسح بس معلش كده. بيقول which sugar molecule of the following contain 12 carbon atom. مين في دول بيحتوي على 12 carbon atom؟ يعني السي بتاعته ب 12. حلو قوي، السي ب 12 ده معناه ان هو اصلا دايساكرايد. يبقى انا مش هختار اي حاجه مونو. الجلوكوز مونو C6، الفركتوز مونو C6، الجلاكتوز مونو C6. طب السكروز، ما احنا لسه قايلينه ده دايساكرايد، حاجتين ماسكين في ايه؟ حاجتين ماسكين في بعض، C6 مع C6، 6 و6 يعني، C6 مع C6 يبقوا هو السكروز، هو ال 12. طيب اللي بعد كده which of the following represent the normal sequence of the energy production inside the human body. احنا هنا جوه الهيومن بادي سيلز، يعني انتاج الطاقة. when drink a cup of malt، يعني انا شربت مالت. طب المالت ده اللي هو المالتوز، الشعير. طب لما يتكسر المالتوز اكيد هيدينا جلوكوز، ما هو المالتوز ده بيتكون من 2 اصلا جلوكوز، هيتكسر هيديني جلوكوز. طب والجلوكوز قلنا بعد كده بيتكسر بيدي انرجي، اللي هي بتشيلها حاجة اسمها ايه؟ عربيات الطاقة اللي احنا شاورنا عليها وقلنا عليها قبل كده ATP.
يبقى هنختار ان المالتوز، او هو الوحيد اصلا اللي بادئ بمالتوز، مالت شوجر من اسمه حتى من غير اي لخبطه. مالتوز بيبقى جلوكوز بيبقى انرجي ودي ATP. طيب بعد كده which by using the following figure which choice present a molecule of malt sugar. مين في دولت represent molecule of maltose يعني. طب فتكروا معايا كده المالتوز كانت بتتكون من ايه؟ كانت بتتكون من اتنين شبه بعض بالظبط، اتنين شبه بعض. نرسمها الناحية التانية، اتنين ايه بقى شبه بعض؟ جلوكوز مع جلوكوز. يبقى انا بدور على اتنين شبه بعض. طب دي لا مش شبه بعض، ديت لا ديت لا، هي الوحيدة اللي شبه بعض، ده معناه ان دي زي دي، يبقى دي جلوكوز ودي جلوكوز. Which of the following is considered disaccharide sugar؟ مين في دول الدايساكرايد؟ طب بصوا دايساكرايد يعني اتنين مونو ماسكة في مونو. طيب هتبقى C6 ماسكة في C6 اللي هي تطلع في الآخر C كام؟ C12. طبعا في احتمالات تانية بس ده الغالبية، ده الجنرال، ده النورمال. يبقى C3 لا ده أصلا كده مونوساكرايد. C6 ده كده مونوساكرايد. طب C18 لا 18 دي معناها إن في تلاتة ماسكين في بعض، لا مش اتنين، هو عايز دايساكرايد يعني اتنين ماسكين في بعض، هنختار ديت. وطبعا قلنا ليه H22O11 لان اي اتنين بيمسكوا في بعض بيطلعوا ايه؟ H2O ميه، فبعد ما بجمعهم بنقص منهم H2O هيطلع لي دوت بالظبط كده. طيب هيجي لنا كده اسئله عليه برضه. بيقول لي بعد كده which of the following represent، عشان لكم بس ده عشان ما يبقاش فيه اي لخبطه. which of the following represent the total number of glucose، عايز total number glucose fructose galactose respectively بالترتيب كده. امتى؟ لما يحصل hydrolysis 20 molecule of maltose 10 molecule of lactose 10 molecule of sucrose. حلو قوي بقى، مديني 20 molecule of maltose. طيب يبقى انا عندي مالتوز 20، المالتوز الواحد بس عشان بس نفتكر الرسمه بيبقى جلوكوز مع جلوكوز. طب لما يبقى معايا 20 منه ده 20 يبقى معايا 20 جلوكوز و20 جلوكوز. طب ده المالتوز نمسكها واحده واحده. امال اللاكتوز ده جلوكوز مع، نعمله بشكل تاني اهوت عشان بس يبقى واضح انه حاجه مختلفه، مع جلاكتوز. طيب هو بيقول لي 10 يبقى معايا 10 جلوكوز مع 10 جلاكتوز. طيب السكروز نعملها على جنب برضو. السكروز برضو جلوكوز ماسك في فركتوز، بيقول لي 10 سكروز يبقى 10 من ده مع 10 من ده عشان يتحدوا مع بعض ويديني 10 سكروز. انا عايز بقى التوتال بقى بتاع الجلوكوز، نجمع بقى. طيب 20 و20 40 وناخد كمان 10 و10 يعني 20 يبقى 60، يبقى كده الجلوكوز ب 60. طيب نكمل وبعدين بيقول لي الفركتوز هنا مفيش فركتوز، هنا مفيش فركتوز، هنا في اهو 10. وبعد كده الجلاكتوز مفيش جلاكتوز مفيش اهو ده 10. يبقى البرسنت في الاخر خالص هيطلع بكام بقى؟ 60 و10 و10 يبقى 60 و10 و10 هو ده. تمام. طب نشيل بقى ده كله كده تاني اهو خلاص. بعد كده بقى السؤال اللي بعده بيقول لي which of the following give positive result with iodine؟ مين بيدي positive مع الايودين؟ هو اصلا على طول الايودين اصلا بيكشف على مين؟ على طول الستارش، حتى عشان نفتكر كده كان بيحول من اللون ايه للون ايه؟ هو لونه اورنج، الايودين لونه اورنج، اول ما احطه على ستارش يبقى بلو. ماشي، ده كده البوزيتيف بتاعه. فهو بيقول لي امتى بيدي بوزيتيف مع الايودين؟ يبقى اكيد حاجه فيها ستارش. جريب شوجر لا، الشوجر كين لا، المالت لا، الويت باودر، القمح ده اللي فيه ستارش، فبالتالي اول ما احط عليه ايودين يديني بوزيتيف ريزولت. تمام، يبقى الويت باودر. طيب كده خلصنا الحمد لله السؤال نمبر 15. تعالوا ناخد الصفحه اللي بعديها. لحظه واحده نصغرها نجيب كده 20. ماشي. اول سؤال بيقول لي what is the direct source؟ بصوا بقى انا هريحكم، اول ما تشوف direct source مصدر مباشر of the stored energy in ATP بالطاقه اللي بتتخزن لل ATP، يعني قصده مصدر مباشر للطاقه يعني هي الجلوكوز على طول، ما يلخبطكش بقى باي حاجه تانية. direct source of stored energy يعني direct source of energy هي الجلوكوز. طيب السؤال اللي بعده on which of the following the muscle depend for obtaining the energy؟
يعني المصل عضلات depend بتعتمد ل obtaining energy required for their contraction and relaxation when running. طيب المسلز احنا قلنا محتاجة برضو اكل اكيد زي جلوكوز. طيب هنا هي بيتخزن فيها الجلوكوز بشكل ايه؟ ستارش؟ لا ده في النبات. طيب مين؟ جلايكوجين. طبعا لا مينرال سالت ولا بروتين، البروتين لسه ما خدناهوش والمينرال سالت لا طبعا. الجلايكوجين هو اللي بيدينا طاقة. ليه بيدي طاقة؟ لان هو جلوكوز. الجلايكوجين بيكون من كذا جلوكوز ماسكة في بعض كتير خالص خالص خالص، هو ده الجلايكوجين. طب ليه اخترت جلايكوجين ما اخترتش ستارش؟ ما هو ستارش برضو كذا جلوكوز ماسكة في بعض، عشان الستارش ده في البلانت انما الجلايكوجين ده في الهيومن والانيمال. وهو قايل لي هنا اصلا muscle depend، قايل لي muscle يبقى يا اما هيومن يا اما انيمال. طيب بعد كده السؤال اللي بعده which of the following، مين في دولت which of the following، ثانية واحدة sorry. graph represents the relation between the molecular structure of the sugar and the molecular weight. يعني الستراكشر والويت. طبعا هو سؤال يعني مش محتاج فقاقة جدا. هو بيقول لي العلاقة ما بين الستراكشر والويت. انا كل ما بزود في الستراكشر، يعني انا معايا حاجة سي مثلا 6 H12O6 C6، الويت بتاعها على قدها. طب بدل ما C6 بقت C30 مثلا، وطبعا برضو الاتش زادت والاو هتبقى اتش مثلا whatever بقى، هتزيد بقى تبقى كام، والاو برضو هتزيد هتبقى كام. كل ما بيزيد كل ما الويت اكيد بايه؟ اكيد بيزيد. يعني كل ما هيزيد كل ما الويت هيزيد. طب هتبقى ايه بقى في الاخر يا مستر؟ يبقى العلاقه دايركت. الويت والستراكشر علاقه دايركت، كل ما الويت بيزيد كل ما الستراكشر بيزيد، وكل برضو ما الستراكشر يزيد كل ما الويت، دايركت ريليشن. طيب السؤال اللي بعده ده سؤال بيبان كبير جدا جدا واجابته عبيطه قوي. The opposite diagram illustrate chemical equation، معادله where symbol A B C hexacarbon sugar. ثانيه بقى الحته دي مهمه قوي، ان ال A وال B وال C hexacarbon sugar. يعني بمعنى اصح هم هيبقوا حاجه من الحاجات اللي احنا خدناهم، اللي هم يا اما جلوكوز، بس احنا خدنا الحاجات دي، يا اما جلوكوز يا اما فركتوز يا اما جلاكتوز. انا بكتب الجلاكتوز شبه كامله شويه. طيب which of the following sugar is or are present in the barley grain؟ الشعير. barley grain ده اللي هو المالت يا جماعة، ده المالت الشعير. طيب مين اللي موجود في الشعير؟ ثانية كده هيبقى المالتوز. طب ثانية، احنا فاكرين المالتوز بيتكون من حاجتين شبه بعض، جلوكوز مع جلوكوز، حاجتين شبه بعض. فين هنا الوحيد اللي حاجتين شبه بعض؟ اهو ايه مع ايه، حاجتين شبه بعض، اداني 1. يبقى هنا هيبقى مين؟ هيبقى 1 only. طيب بعد كده which of the following statement is wrong؟ sugar A is mainly used to produce energy in most cell. يعني السكر A هو اللي بيستخدم mainly اساسا في produced energy، والشوجر A enter in the structure of disaccharide only، بيدخل في تركيب ده. طبعا احنا كده عرفنا ان A ده اللي هو مين، بس عشان نبقى بس مطلعين، A ده اللي هو جلوكوز. يبقى احنا كده عرفنا A و A ده اللي هو جلوكوز، حتى هو موجود في ده وموجود في ده، عارفين كده ان هو جلوكوز موجود في كله. طيب يبقى بيدخل في disaccharide only؟ لا، بيدخل في البوليساكرايد كمان. طب A و B و C عندهم نفس المولكيولر فورمولا؟ تعالوا كده نشوف ال A و B و C عندهم نفس المولكيولر فورمولا؟ طبعا لا. I'm sorry، ده بيقول لي لا عندهم نفس المولكيولر فورمولا. طبعا، لان هما كلهم C6 هيكساجونال. على فكره مش C6 بس، ده كلهم C6H12O6 كمان، يعني كلهم عندهم نفس الفورمولا. حتى احنا قلنا ان هما كلهم الجلوكوز زي الفركتوز زي الجلاكتوز، كلهم اخوات توائم. طب A و B و C have the same number of atom؟ برضو ما هما نفس الكيميكال فورمولا، يبقى اكيد نفس عدد الاتومز، نفس الاتومز اللي فيه. يعني ده صح وده صح وده صح. هو بيقول لك مين الرونج، مين الغلط؟ يبقى انا هختار البي الوحيده هي الغلط، لان هو مش بيدخل في الدايساكرايد اونلي، لا ده الاي بيدخل في كذا حاجه غير الدايساكرايد كمان. طيب بعد كده نمسح كل اللخبطه ديت، نبقى براحتنا كده شويه. which of the following may represent the sugar that belong to an animal origin؟ يعني مين في دوت الشوجر اللي belong للانيمال اكتر، مين دوت اللي تبع الانيمال اكتر؟ ومديني كذا اختيار. which of the following؟ بصوا الانيمال اللي هو اللاكتوز يا جماعه. السكر احنا هنا بيتكلم على 1 و 2 و 3، الحاجات دي دايساكرايد على فكره،
ازاي دايسكرايد؟ ما هما اتنين ماسكين في بعض، هما حاجتين ماسكين في بعض. طب احنا عندنا الدايسكرايد اللي خدناه يا اما يبقى مالتوز، وده في الشعير المالت، يبقى ده نبات بلانت يعني، يا اما يبقى اللاكتوز وده انيمال طبعا لانه لبن موجود في اللبن، يا اما يبقى الساكروز وده برضو بلانت لانه موجود في قصب السكر. هو بيقول لك مين اللي موجود في الانيمال؟ هيبقى اللاكتوز. طب اللاكتوز بيتكون من حاجتين مختلفين عن بعض، يا اما 2 يا اما 3، او ما حددليش بقى، انا مش عارف مين البي ومين السي، يبقى يا اما 2 يا اما 3، يبقى اختار يا اما 2 يا اما 3. اصل انا بختار اللاكتوز، عايز حاجه شوجر يبقى موجود في الانيمال، مصدر حيواني، يبقى انا عايز حاجه لاكتوز، يبقى انا هختار اي حاجه ما فيهاش نمبر 1 خالص. تمام. وام سوري، لا ثانيه، في هنا حاجه غلطنا فيها، قايل لي 2 and 3، لا ام سوري، لا مش 2 and 3، 2 or 3، يا ده يا ده يا ده يا ده، اي حاجه فيها 1 ما تنفعش، اصل 1 دي احنا قلنا مالتوز. هو بيقول لي انيمال اللي هو اللاكتوز، حاجه موجوده في الانيمال اللي هو اللي موجود في اللبن يعني اللاكتوز، ف1 احنا عارفين ان هو الشعير مش هينفع، وهنا برضه مش هينفع. طب 2 and 3 هو موجود في الاثنين، ده واحد فيهم هيبقى لاكتوز وواحد فيهم هيبقى سكروز، لان هما اتنين مختلفين عن بعض، فمش عارف، انا مش قادر احدد، فانا هختار 2 و 3، 2 or 3. طيب if you know that during binding between two glucose molecules، اثناء البايندينج ما بين two glucose molecules water molecule is removed، يعني اي اتنين جلوكوز بيمسكوا بعض بيروح شايل ما بينهم ايه؟ ميه، في ميه طالعه يعني. طب احنا قلنا المعلومه دي قبل كده كتير جدا، كويس جدا، والمعلومه دي بيجي عليها اسئله كتيره جدا ومهمه. راح قايل لي what is the molecular formula of a polymer that consists of 3 glucose. طب واحده واحده، الجلوكوز الواحد هيبقى C6H12O6، هضربه في 3 لان هو قال لي 3، قال لي 3 جلوكوز، هيبقى المفروض C كام؟ C18H، لحظه واحده، C18H36O18. لا لو انا قلت اخترت كده، على فكره لو انا اخترت كده غلط، اللي هي الاولانيه دي غلط، هقول لكم ليه. لان لسه قايل ان كل اتنين مولكيولز يمسكوا بعض في ميه بتمشي. طب انا هنا معايا 1 2 3 جلوكوز ماسكين في بعض، في كام ميه مشيت؟ هنا ده مشى ميه وده مشى ميه، يبقى كده في عندي 2H2O مشوا، اتنين ميه مشوا، اللي هما كام هيدروجين بقى؟ 4 هيدروجين و2 اكسجين، 2 اكسجين. يبقى انا عايز ده المركب ده اشيل منه 4 هيدروجين، ناقص منه 4 هيدروجين، وناقص منه 2 اكسجين، هيطلع لي ايه بقى في الاخر خالص؟ نجيبها كده نشوف هيطلع ايه في الاخر خالص. هتبقى هكتبها بقلم تاني، لون تاني اهو عشان ما نلخبطش، هتبقى C18 لان السي كده كده ما اتغيرتش، الاتش بدل ما يبقى 36 هنقص منها 4 هتبقى 32، والاو بدل ما هي 18 هنقص منها 2 هتبقى او 16. يبقى انا هختار الاجابه اللي هي انهي واحده بقى؟ نشوفها مع بعضينا كده، C18H32O16 اللي هي الاجابه بي، والباقي برضو كله مش ايه؟ مش حاجه. السؤال ده مهم جدا يا جماعه. طيب ماشي، نشيل بقى، خلاص اهوت، تعالوا يلا اللي بعديه. برضو طبعا نفس السؤال على فكرة، جايب لي شوية أسئلة. What is the number of water molecules which are resulted from the formation of polymer consist of 10 monomers؟ السؤال ده أنا جبته لكم في الامتحان بتاع أول حصة. بص كده، جه قال لي 10 monomers، يعني أنا معايا 10 monomers، طبعا أنا مش هرسمهم يعني، بس هنقول مثلا 10 monomers، نقطة ماسكين انا مش عارف وصلت لكام، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يلا قلت لكم مش هرسمهم ورسمتهم. بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي عدد لحظه واحده سوري، تمام، بيقول لي عدد الووتر مولكيولز هي هتبقى كام؟ انا رسمت لكم اهوت 10 مونومرز، 10 مونومرز. طب هنا 1 بيطلع ميه ووتر، يعني ووتر 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بس في حاجه بقى، هل انا هفضل بقى كل امتحان ارسم؟ افرض قال لي 20 بعد كده، افرض قال لي 10 بجد وانا في الامتحان هفضل ارسم؟ انا دلوقتي مثلا رسمناها عشان نفهمها. لا بص بقى، احنا بنعمل ايه؟ انا بشوف في كام مونومرز عندي وانقص منهم 1.
يعني مثلا قال لك 10 مونومرز نقص منهم 1 على طول يبقى 9. قال لك معاك 20 مونومرز نقص منهم 1 على طول يبقى 19. قال لك معاك 7 مونومرز مسكوا بعض، كام ميه بقى مشيوا نقص منهم 1 ايكوال 6. ماشي، يبقى الميه اللي مشيت بجيبها عن طريق الحاجه دي. تمام ماشي يا حبايبي. السؤال اللي بعده when the forming complex sugar 13 water molecules removed. طب لما يمشي 13 ميه ده معناه ان عدد الجلوكوز كام؟ اكيد 14 بقى، صح؟ مش احنا لسه قايلين؟ يبقى انا عندي 13 ميه مشيوا 13. المره دي الميه اللي مشيت هو مديها لي، انا عايز الجلوكوز ساعتها هزود 1 يبقى 14. ماشي فهمتوا بقى؟ دي عكس اللي فوق. اللي فوق قايل لي 10 مونومرز، رحت انا قايل له 9 ميه. هنا قايل لي 13 ميه ووتر يبقى 14 جلوكوز. طيب what is the total number of hydrogen and oxygen atoms that are removed on the formation of polymer consist of 5 monomers. حلو السؤال ده. السؤال ده انا كنت جايبه لكم في المذكره. بيقول لي انا معايا 5 مونومرز. طب تعالوا نرسمهم مش مشكله. 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5. كام الميه اللي مشيت؟ ادي 1 ادي 2 ادي 3 ادي 4. معايا 4 يبقى 4 H2O 4 ميه. هو بيقول لي انا كده ممكن اجيبها من غير رسمه طبعا، احنا قلنا ازاي. هو بيقول لي 5 مونومرز انقص منها واحده تبقى 4 اهي 4. طيب بيقول لي عدد الهيدروجين والاكسجين. انا هنا معايا كام هيدروجين؟ 4 times 2 8 هيدروجين. طيب ومعايا كام اكسجين؟ 4 اكسجين. هو بيقول لي ده اند ده، يعني هو بيقول لي ده اند ده كاني بجمعهم، هيطلع كام في الاخر؟ 12. اجمع الاثنين ال 8 هيدروجين وال 4 اكسجين هيطلع 12. السؤال اللي بعده بيقول لي from the opposite diagram، من الدياجرام اللي انت شايفه قدامك دوت، which express a vital process that occurs inside the mitochondria. حاجة في الميتوكوندريا. what does letter X represent؟ طيب الجلوكوز بيحصل له oxidation، المفروض يطلع لي energy. هنا مش مديني energy بس مديني الحاجة اللي بتشيل الانرجي اللي هي مين؟ ال ATP. مش انا قلت لكم ان ال ATP دي افتكروها عربيات طاقة، حتى كنا قلنا ان هي اسمها ADP قبل ما يبقى فيها طاقة ومعاها التبع بتاعها B، واول ما يتحط فيها الطاقة energy بنروح مسمينها ساعتها ايه؟ ATP مليانة طاقة. يبقى دي قبل ما يبقى بدون without energy بدون طاقة، عربيات فاضية يعني. ودي with energy مع الطاقة. ماشي ركزوا يا حبايبي في الحتة دي. يعني ال ATP دي عبارة عن عربيات طاقة معاها طاقة with energy، ودي مهمة لها عشان هتيجي بعد كده. after the digestion of bread، بعد ما بنكسر البريد وبنهضم البريد، نكسره بنهضمه يعني. in which form of the following the body stores excess of its need from the digestion product. يعني احنا كلنا بريد، بنخزن الاكسس الزيادة ازاي؟ بنخزنه بشكل ايه؟ ثانية ده قالك بنخزن، احنا بنخزن بشكل ايه؟ احنا بنخزن بشكل جلايكوجين. امال لو كان بلانت، بس طبعا البلانت مش هياكل بريد طبعا، مش هياكل عيش يعني، بس هيبقى ستارش. طب السليلوز كده مش بيتخزن، مش ستور. السليلوز ده ستراكشرال. طب الجلوكوز طبعا لا، لان هو مش بيقول بيتخزن يبقى في شكل جلايكوجين. طيب تمام. study the following figures and determine، وبعدين حدد. مديني اكس، الاكس بتتكون من كذا واحدة من الواي. اعتقد واضحة كده ان الاكس ده بوليمر كده، والواي دوت كده مونومر. واي مونومر بيعمل لي بوليمر. which statement express its better؟ مين أنا statement دي بتوضح لي اللي انا شايفه قدامي كويس. y has molecular weight bigger than x. الواي عندها الماي اللي هي الواحدة بس عندها الويت اكتر من الاكس اللي هي كذا واحدة، طبعا غلط. x resulted from oxidation reaction. الاكس جاية من الاكسديشن، طبعا غلط. احنا الاكسديشن ده تكسير، وده تكسير جلوكوز. بص هو الجلوكوز بيتكسر بالاكسديشن عشان يطلع لنا حاجة اسمها انرجي طاقة. طبعا الكلام ده مش بيحصل، مش في اللي قدامنا ده دلوقتي، مش في اللي قدامي دلوقتي خالص. طيب يبقى برضو مش هتنفع. Y has the same properties of X. الواي عندها نفس البروبرتيز بتاعت الاكس. طبعا ده بوليمر ده مونومر، ده مثلا ده مونوساكرايد دوت كومبلكس اللي هو بوليساكرايد. طبعا ده مش زي الخصائص ده خالص، ده واحد بيدوب واحد ما بيدوبش، واحد عنده سويت تيست واحد don't have sweet test. طب الاكس is resulted from polymerization reaction. ايوه هو ده.
الاكس اللي هي البوليمر اللي هي جايه من كذا حاجه ماسكه في بعض، كذا حاجه كذا حاجه كذا حاجه ماسكه في بعض، بتيجي عن طريق البوليمرايزيشن، هو ده. طيب بعد كده which food substance are advised to reduce their eating to limit the increase in weight. يعني ايه المواد اللي انا ممكن are advised بنصح عشان اقللها وتعمل limit لانكريز ويت، تحدد زيادة الوزن او تقلل من زيادة الوزن يعني. اكيد مش الفيتامينز، واكيد مش مينرال سولتس، واكيد طبعا مش البروتين اللي هو اصلا مفيد طبعا وبيزود المسلز بتاعتنا، لا هو هتبقى الكربوهيدرات. الكربوهيدرات هو اللي بيتخزن للاسف في جسمنا الزيادة جدا، بيتخزن كالليبيد وكفات كمان. طيب خلصنا كده الجزئية ديت. بعد كده سؤال نمبر 25 which the following graph shows the number of carbon atom in، يعني الجراف ده عدد الكربون اتوم in two organic compounds of carbohydrate which of the following may represent x and y respectively. طب الاكس هنا اللي هو 6 والواي هنا اللي هو 5. تمام جدا. يبقى ال6 دوت اللي هو غالبا احنا عارفينه انه ايه، يا اما ال6 ده ينفع كذا حاجه على فكره، ينفع يبقى جلوكوز، ينفع يبقى فركتوز، ينفع يبقى جلاكتوز. ال5 حاجه واحده بس، الرايبوز او البنتوز. يبقى انا هختار الحاجه اللي فيها التانية بتبقى رايبوز. ثانيه بص بقى كده، اول واحد مديني ده، التانية جراب شوجر مش هينفع، وده المالت مش هينفع. طب ما انا عندك اتنين هنا رايبوز، طب حلو ماشي اوكي. يبقى هختار اني بقى، تعالوا نشوف بقى. بيقول لي الاولاني جراب شوجر، جراب شوجر اللي هو الجلوكوز يعني قصده. صح، طب ما هو ده ينفع هو ده الاولاني اللي هو 6 فعلا ممكن يكون جلوكوز صح اهو، والتاني رايبوز. امال ليه ما اختارتش اخير؟ ده بيقول لي كان شوجر اللي هو السكروز، وده داي سكرايد. يعني ايه برضو مش فاهم، يعني سي 12 الكان شوجر اللي هو السكروز، سي 12 جلوكوز مع حاجة تانية يعني 6 مع 6 سي 6 مع سي 6 12. هنا بص بيقول لي كام؟ بيقول لي 6 بس مش 12، فطبعا ده مش هينفع. طيب بعد كده احنا بنخاف من الرسومات ديت، وعشان كده دي اللي انا جبتها لكم حتى في السيشن وخدناها وحليناها مع بعضينا. بص بيقول ايه the opposite graph shows a number of carbon وhydrogen واكسجين atom in two organic compound x and y study it then answer. طبعا انا جبت لكم اللي كانت اصعب من ديت مش ديت. هو هنا انا اول ما اشوف كده بس انا احاول اشوف، بس بيقول لي اول حاجه ده الكربون والتاني الهيدروجين والتالت الاكسجين. الكربون هنا واصله لكام بس عشان انا بحب احدد قبل ما ابدا. السي 6. طب وهنا الكربون هنا واصله لكام؟ السي 12. طب حلو جدا. طبعا انا كده عرفت ان الاولاني ده مونوساكرايد والتاني ده دايساكرايد، يعني بمعنى صح ده دايساكرايد وده كده مونوساكرايد. انا فهمت قبل ما ابدا. What is the format on binding many molecules of compound X دوت اللي هو المونوساكرايد يعني with each other inside the human body. انا بيقول لي many molecules of compound X، عندي many molecules كذا واحد من ده. طب يديني مالتوز، طب ثانيه كده واحده، طب ما هو مالتوز ده بيكون من 2 بس، هو بيقول لي many كذا واحده، طب مش هتنفع. طب اللاكتوز، ما هو برضو اللاكتوز بيتكون من 2 بس، وهو هنا بيقول لي كذا واحده. طب يا ستارش يا جلايكوجين ينفعوا، بس قال لي هيومن بادي يبقى الستارش مش هينفع عشان بلانت، اختار جلايكوجين بس. طيب بعد كده if compound X is a part of compound Y، X جزء من Y، بيقول لي what is the compound Y when it's found in sugar cane juice. يعني X جزء من Y. what is the compound Y when it's found in sugar cane juice. هو اصلا كده انا عارف انه اكس جزء من واي، لان غالبا هو اكس اللي هو الجلوكوز جزء من واي اللي هو الدايسكرايد. بيقول لي شوجر كان، انا اول ما اشوف الشوجر كان خلاص اتعرفت. لو قال لي مالت مثلا الشعير كنت اخترت مالتوز، قال لي ميلك كنت اخترت لاكتوز. انما بيقول لي شوجر كان اللي هو مين؟ السكروز. ده مش هينفع وده مش هينفع، وكده الفركتوز مونوساكرايد، يعني من قبل ما ابدا اصلا ده مش هينفع، لان الواي زي ما احنا شايفين في الصوره بتاعتنا اهيت الواي دايسكرايد. داي عرفت ازاي داي؟ عشان سي 12، السي اللي هي ديت واصله لحد 12، فده 12 ده يعني 6 بلس 6 يعني داي سكرايد. الفركتوز مونوساكرايد. From the following diagram، من الرسمه اللي قدامنا دي what does each of 1 and 4 represent respectively. طيب بصوا كده معايا، هو بيقول لي في حاجه هنا مع الجلوكوز، وحاجه هنا اللي هي 1 مع الجلاكتوز، وحاجه هنا مع 4 اللي هي هتديني بعد كده سكرايد. يبقى ده كده اكيد 1 ده الاساسي المشترك في، حتى انا كنت بقول لكم ان 1 في حاجه كده موجوده في الثلاثه
دايساكرايد اللي هو ايه؟ اللي هو الجلوكوز. طب يجي يقول لي طب ما هو ده جلوكوز، ما هو ايوه، ما هو الجلوكوز بلس الجلوكوز بيديني مالتوز، والجلوكوز مع الجلاكتوز هيديني لاكتوز، والجلوكوز بلس ايه يديني سكروز، اكيد الفراكتوز. كده احنا حليناها كلها. هو عايز ايه؟ 1 و4، عايز 1 ديت و4 ديت، يبقى اقول له جلوكوز وفراكتوز. فين بقى؟ اهيت جلوكوز مع فراكتوز. طيب تمام، خلصنا كده. خلصنا ديت. بعد كده بيقول لي which of the following forms where the monosaccharide is stored in a lion muscle. يعني مين في دوت forms where the monosaccharide stored بيتخزن في اللاين muscle. ثانية واحدة، هو اللاين ده مش human، مش animal، يبقى حاجة بتتخزن في الانيمال muscle. طب ما احنا قلناها كذا مرة وجت كذا مرة، اللي بيتخزن في الانيمال muscle هو مين؟ الجلايكوجين. الستارش بيتخزن في البلانت. السليلوز ما بيتخزنش اصلا، دوت بنسميه structural carbohydrate مش storage، مش ما ينفعش يجي في كلمة store، ما بيتخزنش. وبرضه المالتوز لا، يبقى الجلايكوجين لان هو اللي بيتخزن في الهيومن والانيمال muscle او الليفر. which of the following compound give identical monomer on their hydrolysis. السؤال ده حليناه على فكرة، بس ما كانش بالمنظر ده، كان ابسط من كده سنة، وعلى فكرة ده سهل برضه. وهو بيقول لك ايه؟ which of the following compound give identical monomers. احنا كنا حلينا باسم symmetrical، هي identical هي symmetrical، يعني عايز حاجة من الحاجات دي لما بتتكسر بتديني حاجات شبه بعض، يعني كلها تطلع جلوكوز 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 جلوكوز، ما ينفعش تبقى حاجات مختلفة مثلا. تمام. طب تعالوا كده، مالتوز المالتوز شبه بعض، لما بيتكسر بيديني جلوكوز وجلوكوز. طب السكروز لا، يبقى دي كلها ما تنفعش. طب التانية المالتوز تمام، احنا لسه قايلين المالتوز كده كده جلوكوز مع جلوكوز، لو كسرتهم هيديني حاجات شبه بعض. تمام. طيب الجلايكوجين تمام، الستارش تمام لان كلهم جلوكوز. طب نشوف الباقي برضه عشان نأكد. يبقى ده فعلا بيديني identical monomers لما بيتكسر، هيدروليزيس يعني تكسير. طب المالتوز تمام، اللاكتوز لا، اللاكتوز ده بيتكون من جلوكوز مع جلاكتوز فما ينفعش، يبقى كلها ما تنفعش. طب هنا السكروز على طول لا، يبقى هي فعلا زي ما اخترنا بيه. What is the similarity between maltose and glycogen؟ ايه التشابه ما بين المالتوز والجلايكوجين؟ طب تعالوا كده نفتكر حاجة مع بعض. احنا كنا بنقول ان المالتوز دوت دايساكرايد، والجلايكوجين دوت تبع الكومبلكس او تبع البوليساكرايد اللي هو الكومبلكس يعني، وده سيمبل ودوت كومبلكس. وكنا بنقول شوية حاجات كده ان ده ديزولف، ده ما بيدوبش، نوت ديزولف، ده سويت تيست، دونت هاف سويت تيست. طب يبقى السولوبيليتي ديجري بيقول لي مين في دول شبه بعض؟ السولوبيليتي ديجري طبعا لا، ده واحد بيدوب التاني ما بيدوبش. طيب their storage site in the cell، يعني اماكن تخزينهم في السيل. هنشوف البيلدينج يونت فور each one، البيلدينج يونت اللي بتكون كل واحده فيهم، لا البيلدينج يونت شبه بعض. هنشوف برضو نكمل number of lost water molecule، طبعا دي لا كده كده غلط. بصوا انا عايز التشابه ما بين المالتوز والجلايكوجين. فكروني كده، المالتوز كان بيتكون من ايه مع ايه؟ جلوكوز مع جلوكوز. طب الجلايكوجين بيتكون من ايه؟ كذا جلوكوز ماسكين في بعض، يبقى هما شبه بعض في البيلدينج يونت فور each one، يعني الحاجات اللي بتكونهم. محدش يقول لي عدد، انا ماليش دعوه بالعدد، ما قاليش نمبر، هو قال لي بيلدينج يونت. ايه البيلدينج يونت؟ اللي هو الجلوكوز، هم متشابهين ان هم كلهم بيكونوا من ايه؟ من جلوكوز. انما زي ستورج سايت لا طبعا، لان الجلايكوجين قلنا بيتخزن في اماكن معروفه اللي هي في المصل والليفر. المالتوز كده كده اصلا ما بيتخزنش، ده بيتكسر يبقى جلوكوز. The following table illustrates the result of an experiment that was carried out on 3 different solutions. معايا 3 محاليل solution X و Y و Z، معرفش هما ايه. لقيت ان انا لما حطيت بنديكت ده، تفتكر بس الاول بنديكت ده بيكشف عن الجلوكوز يا جماعه عشان بس نبقى فاهمين، والايودين ده بيكشف عن الستارش. تمام. طيب والبنديكت كان لما يبقى فيه جلوكوز يتحول لونه من البلو للاورنج، يعني لما يبقى فيه جلوكوز بيبقى اورنج عشان بس ايه. والستارش لما احط عليه ايودين، الايودين كان بيبقى لونه اورنج، الاقيه يتحول لبلو، ده لما يبقى فيه ماشي. طيب يبقى اول حاجه بيقول لي سوليوشن اكس حطيت عليه بنديكت اتحول لاورنج، ده معناه ان فيه جلوكوز. طيب وهنا فضل زي ما هو اورنج او ما تحولش لبلو، يبقى ما فيهوش ستارش.
طيب solution Y، solution Y لما حطيت عليه بنديكت فضل بلو، يبقى ما فيهوش جلوكوز. انا بص قايل لكم جلوكوز لما يبقى فيه جلوكوز يبقى اورنج. طب هو ده اورنج؟ لا، يبقى ما فيهوش. طيب وقايل لكم ان لما يبقى فيه ستارش، الايودين لما احط عليه ويبقى فيه ستارش يبقى بلو. طب هو ده بلو برضه؟ لا، يبقى ما فيهوش. طب هنا دوت سوليوشن زد، حطيت عليه البنديكت ريجنت بقى بلو، لا برضه ما فيهوش. بس حطيت عليه الايودين ستارش، الايودين بقى بلو، يبقى كده ده فيه ايه؟ ده فيه ستارش. انا حليتها من قبل ما نشوف بس هو عايز مننا ايه. ركزوا يا جماعه، لما بيجي حاجات زي دي بيبقى قصده يلخبطك في الالوان، هو بيرخم في الالوان. انا ابقى فاهم حاجه، انا ابقى فاهم ان البنديكت ده بتاع الجلوكوز، واول ما احط عليه جلوكوز يتحول يبقى لونه اورنج، بدل ما هو بلو بقى اورنج. امال معنى ان هو بلو ايه؟ ان هو ما فيهوش. معنى ان هو بلو ان هو ما فيهوش. طب الايودين ده بحطه على الستارش، لو ما يكون فيه ستارش الاقي لونه بقى من الاورنج بقى بلو، يعني لما الاقي بلو اعرف ان ده ستارش. طب لو لقيته اورنج زي ما هو يبقى ده ما فيهوش، يبقى ده ما فيهوش. Which of the following solution is not considered from carbohydrate؟ مين فيهم مش كربوهيدرات؟ يعني طبعا اللي مش كربوهيدرات اللي فيه جلوكوز ولا فيه ستارش اللي هو مين؟ Y. And which of the following represent sugar، الجلوكوز sugar respectively؟ مين في دولت بقى الجلوكوز شوجر؟ الوحيد اللي فيه جلوكوز اللي هو مين؟ اللي هو الاكس. هنختار Y واكس، لان Y مداش لما حطيت بنديكت يعني ما فيهوش جلوكوز، وما اداش حاجه لما حطيت ايودين يعني ما فيهوش ستارش، لا في ده ولا في ده، فده مش كربوهيدرات خالص، ما فيهوش اي نوع من انواع الكربوهيدرات. Which of the following represents the mistake in the opposite experiment؟ مين في which of the following represents the mistake in the opposite experiment؟ غلط، في حاجه غلط هنا. هو حط هنا بنديكت ريجنت وحط معاه جلوكوز، حتى الان صح البنديكت معاه جلوكوز، بس في حاجه بقى اللي غلط ايه؟ البنديكت، لا طبعا مش البنديكت. الجلوكوز سوليوشن اماونت ماليش دعوه بالاماونت، ما خدناهوش. absence of water pass انا ماليش دعوه اذا كان في ووتر باس ولا لا. السوليوشن كلر، اللون غلط، اللون ده غلط، لان احنا قايلين ان البنديكت لما يتحط على الجلوكوز هو بيبقى لونه بلو، اول ما احطه على الجلوكوز يتحول لونه يبقى اورنج، يعني المفروض دي كانت الانبوبه دي تبقى لونها اورنج، المفروض كده كانت تبقى لونها اورنج. فالمستيك الغلط في التجربه دي او الصوره اللي احنا شايفينها هي السوليوشن كلر. طيب انا هقول لكم الجزء دوت سؤالين بس ما تقلقوش يعني. بيقول لي what are the similarity and differences between glycogen وجلاكتوز. طب تعالوا نحلها حته لوحدها كده. هو عايز بيقول الجلايكوجين والجلاكتوز، تمام. تعالوا كده، انا معايا جلايكوجين والجلاكتوز، نمسك السيميلاريتيز في الاول. طيب السيميلاريتيز هما الاثنين بس هنعملها بس كده عشان بس ايه اهيت، هما الاثنين اصلا كربوهيدرات، ده السيميلاريتيز من البدايه يعني. هما الاثنين contain بيحتوي على C and H، ممكن ازود and O، تمام. الجلايكوجين والجلاكتوز برضو لو انا عايز ازود، هما الاثنين من البيولوجيكال ماكرو مولكيولز، تمام. طيب الديفرنسز بقى، الاختلافات، نعمل الاختلافات بقلم تاني. اوكي، هم مختلفين عن بعض في ايه؟ الجلايكوجين ده تبع الكومبلكس، انما الجلاكتوز ده تبع السيمبل، ودولت مختلفين عن بعض جدا. ازاي؟ ليه مختلفين عن بعض في ايه يا مستر؟ بصوا كده، يعني مبدئيا كده ان الكومبلكس نوت ديزولف، مش بيدوب في الميه، السيمبل ديزولف بيدوب. طبعا هو ده اصلا ان هو كومبلكس وسيمبل ده اصلا كده اختلاف، نوت ديزولف وده ديزولف. ده عنده هاي مولكولار ويت، ده عنده لو مولكولار ويت، ده عنده ده ما عندوش سويت تيست، don't have sweet test، ما عندوش، ده عنده سويت تيست. اوكي، طب دي بقى الاختلافات. تعالوا نشوف السؤال اللي بعده. بيقول لي what is the difference between glucose polymer in plant والانيمال؟ طب نحلها هنا. الجلوكوز بوليمر في البلانت حاجه من الاثنين، يا اما ستارش يا اما السليلوز، انما الجلوكوز بوليمر في الانيمال ده بيبقى حاجه واحده اللي هو الجلايكوجين. يبقى هو ده الاختلاف، ان الجلوكوز بوليمر ان بلانت ستارش اور سيلولوز. ممكن ازود بقى ان الستارش ده موجود طبعا في الكلوروبلاست،
والسليولوز ده بيدخل في تكوين السيل وول، والجلايكوجين ده موجود في الهيومن انيمال عند الانيمال liver and muscles. تمام يا حبايبي، معلش بقى طولت عليكم شويه، بس ان شاء الله يكون استفدتوا وتكون الدنيا بقت اسهل بالنسبه لكم شويه، ومفيش مشكله شوفوا الفيديو. بس انا عايزكم بس الاول قبل ما تشوفوه تكونوا عارفين تحددوا ايه هي الحاجات اللي بقول عليها مونوساكرايد، احفظها، اللي هي الجلوكوز والفركتوز والجلاكتوز والرايبوز، احفظهم يا جماعه. وهي الحاجات اللي بقول عليها الدايساكرايد، اللي هما اللاكتوز والمالتوز والسكروز، وبيتكونوا من ايه طبعا. وايه الحاجات اللي بقول عليها كومبلكس كربوهيدرات، اللي هما 3. والكومبلكس كربوهيدرات ثاني اقولها لكم تاني كده معلش. الكومبلكس كربوهيدرات دول 3، الجلايكوجين والستارش والسيلولوز. طب الاختلاف، الجلايكوجين ده بيتخزن في الهيومن والانيمال. طب في انهي حته في الهيومن والانيمال؟ لسه قايلينها، في الليفر والمصل. طب الستارش ده بيتخزن في البلانت، في انهي حته في البلانت؟ لسه قايلها، في الكلوروبلاست اللي هي الجرين بلاستيد. طب السيلولوز ده في البلانت بس ده مش بيتخزن، ده ستراكشر، ده بسميه ستراكشر، بيكون، مش ستورج. ده كان ستورج، الاتنين دول بقول عليهم ستورد، بيتخزنوا. ده بيتخزن سواء كان جلايكوجين او ستارش، بس الاختلاف في المكان. السيلولوز بقى ده ستراكشر للبلانت، هو اللي بيكون السيل وول. الحته دي مهمه قوي يا جماعه بتاعت الكومبلكس دي. وكلهم بيكونوا من جلوكوز ميني جلوكوز ماسكين في بعض، وكلهم جلوكوز ماشي، مش فركتوز، مش هم كلهم جلوكوز. وشكرا لكم يا حبايبي، وبالتوفيق، وربنا يا رب يوفقكم، اللهم امين كده. وما تقلقوش من حاجه باذن الله، معاكم هنحل مع بعض كتير جدا جدا، في حاجات تانية كتير هنحلها باذن الله، واحده واحده كده. عايزكم ما تقلقوش، اهم حاجه تراجعوا قراءه كده، تركيز شويه، النوتس، الملاحظات المهمه اللي احنا بنكتبها في الحصه، او اللي انتم بنصورها، او اللي انا ببعتها لكم، او اللي في المذكره، مهمه جدا يا جماعه بعد اذنكم. مجرد قراءه وتركيز في الحاجات ديت هتفرق معانا والله، ونبص كده في الحل ده هيفرق معانا ان شاء الله. وربنا يوفقكم يا رب كده، واشوفكم دكاتره كبار باذن الله. ماشي، شكرا لكم.